Hello Prep 1, how are you? Everything's okay? Today's lesson is the last lesson, which is rotation. We have studied before two kinds of transformations. The first is reflection, and the second is translation. This is the third one is rotation. Rotation means to rotate a point or a figure or a line segment about a certain point, and here the certain point is the origin point. Here the certain point is the origin point. Okay, by rotate it, يعني rotate this point or this figure or this line segment about the origin point by an angle. I have four angles, 90 and 270 and 180 and 360. If I want to rotate a figure, we have to know the vertices of the figure. Each vertex, its coordinate, what's the coordinates of its vertex. This is what I mean. If I want to rotate a point, we have to know its coordinates, the x coordinate and the y coordinate. Okay, this is to know how to rotate a point. Okay, here if I want to rotate the point x and y, okay, by an angle 90 about the origin point in the negative direction, in the positive direction, or anti-clockwise, 0 or 90, this is anti-clockwise، يعني عكس اتجاه عقارب الساعة. اوكي، يعني بعمل روتيت، بلف الشكل، بعمل له روتيشن عكس اتجاه الهاندز بتاعت الواتش، تمام؟ او انتي كلوك وايز بيسموها، انتي كلوك وايز معناها عكس اتجاه عقارب الساعة. فلو عايز اعمل روتيت للبوينت دي، الاكس والواي، about the origin point، يعني حوالين الاوريجن بوينت بانجل 90، يعني اعمل لها روتيشن بانجل 90. هتكون البوينت الجديده بعد ما اعمل لها روتيشن نيجاتيف واي اند اكس. ازاي يا مستر بالكلام ده؟ يعني مثلا نتخيل ان انا عندي بوينت 3 اند 2، بعمل سويتش للاكس والواي بتبقى 2 3، بس بغير بعد كده الاولاني. فأي بوينت بعمل switching and changing the first coordinate. switching x and y and changing the first coordinate. ده rotation ايه؟ rotation 90 by an angle 90. يبقى بقول rotation by an angle 90 switching the ايه؟ coordinates of the point، يعني نخلي x y و y x and changing the sign. لو كانت بوزيتيف بخليها نيجاتيف، and لو كانت نيجاتيف بخليها بوزيتيف. طيب rotation نيجاتيف 90 أو 270 دي حاجة واحدة. يعني لو قال لك روتيشن نيجاتيف 90 هي روتيشن ذا سيم 270. نيجاتيف 90 means 90 كلوك وايز، يعني مع اتجاه عقارب الساعه، تمام؟ نفس الاتجاه اللي بتدور فيه عقارب الساعه. طبعا كده كلوك وايز وكده انتي كلوك وايز، كده بيبقى بالبوزيتيف وكده بيبقى بالنيجاتيف. اوكي، الروتيشن كده لما نعمل روتيشن كده بيبقى بالنيجاتيف، روتيشن كده بيبقى بالبوزيتيف. فروتيشن 90 مع اتجاه عقارب الساعه هو 90 كلوك وايز، هو روتيشن 270 انتي كلوك وايز. بيكون ازاي؟ بعمل سويتشنج برضو للبوينت، تمام؟ بس بغير التاني. يعني مثلا البوينت دي هعمل لها 90 كلوك وايز او نيجاتيف 90 كلوك وايز هي نيجاتيف 90، فهتبقى هنعمل برضو سويتشنج، هتبقى 2 3، بس هنغير الساين بتاعت السكند ايه؟ يعني تبقى 2 نيجاتيف 3، 2 نيجاتيف 3. اوكي، روتيشن نمبر 3 اللي هو روتيشن كام؟ روتيشن 180. طبعا 180 في اي اتجاه هي، يعني لما تعمل حاجه روتيشن 180 في انتي كلوك وايز هي هتوصل نفس البوينت. يعني مثلا اتخيل 180 دي كده لاين كده، تمام؟ ففي بوينت هنا غيرتها 180، هي لما غيرها 180 كده، يعني هي بتبقى نفس البوينت في نفس المكان، تمام؟ فروتيشن 180
ما بيغيرش يعني ما بنعملش سويتشنج للكوردينيتس. اوكي، 180 هي نيجاتيف 180 both are the same. عشان كده بنغير الساينز بتاع الاثنين. تمام، يعني بنغير الساين بتاع الاكس بتاع الواي وزاوت سويتشنج. يعني مثلا لو كان عندي البوينت اللي فوق دي عايزها روتيشن 180 هتبقى نيجاتيف 3 نيجاتيف 2. تمام، we can't change the او we can't change the places of the coordinates او we can't switching. تمام، دي بقى الريماركس اللي على موضوع الروتيشن. بيقول ان الايمج بوينت ار 180 هي نيجاتيف 180 as I said. The image of the point x and y by 360 ده وده الفورث one هتبقى the same point. يعني لو if I have a point 3 and 2 and I want to rotate it 360 هنا هتكون برضه 3 and 2. No changes, no switching, no أي حاجة. rotation طبعا ده دي مسميات ثانية. another name للميجر انجل 90 هتبقى quarter أو fourth term. rotation 180 كأنه بيقول لك half turn. لو روتيشن half turn يبقى هي 180. روتيشن 360 دي full turn، دي full ايه turn. تمام، بترجع تاني يعني دي اسمه identity rotation، بيسموه identity ايه rotation. تمام، نخش على الاكسرسايز. بيقول complete each of the following. the image of the point by rotation with origin point 90. 90 يبقى بعمل ايه؟ بعمل سويتشنج الاول، بخلي دي هنا واخلي دي هنا. يبقى البوينت هتبقى نيجاتيف 3 and 2. بس انا هنا بعمل تشينجنج للساين الاولانيه فكانت نيجاتيف بخليها بوزيتيف. تمام، يعني هي البوينت اصلا في ال 90 هتبقى نيجاتيف 3 2. عملت سويتشنج بس بكنسل دي لان دي طبعا ايه؟ ده الرول اللي احنا ماشيين عليها. and with an angle measure of 180 هعمل ايه؟ بس تغيير لمين؟ للساينز. فالاولانيه هتبقى نيجاتيف 2 والثانيه هتبقى 3. بغير التو ساينز ما بعملش حاجه. اوكي، يبقى البوينت دي عملتها 90 فعملت سويتشنج وعملت ايه؟ changing the sign او ايه؟ reflecting the sign of the ايه first coordinate. اما الثانيه اللي هي rotation with an angle 180 هيكون هنا ايه؟ بعمل بس changing للساينز او reflecting للساينز. اوكي، ال2 هتبقى نيجاتيف 2 والنيجاتيف 3 هتبقى 3. The image of the point negative 1 and 0 by rotation about the origin point of an angle 90. برضه نفس الكلام، هنعمل روتيت هتبقى 0 نيجاتيف 1. ليه يا مستر عملت كده؟ ما الزيرو ما فيهوش نيجاتيف ما بيتغيرش حاجه، فمش هقول نيجاتيف 0. 360 the point as it is. 360 the point as it is. اوكي؟ طيب. The point 3 and negative 2 is the image of the point 2 and 3 by rotation of a point. The point negative 3 and negative 2 and the image of the point 2 and 3. هنا بقى مديني البوينت، مديني الايمج والبوينت. تمام، هنا اللي اتعمل ايه؟ انا غيرت، عملت سويتشنج. ما دي البوينت الاساسيه اهي، عملت سويتشنج وغيرت الثاني. يبقى ده كام؟ 270 او نيجاتيف 90. تمام، لما اعمل سويتشنج وغير الثاني 270 او نيجاتيف 90. The image of the point by rotation about the origin point with an angle 90 is كذا. انا عايز البوينت نفسها، يعني دي البوينت بعد ما عملتها سويتشنج هرجعها تاني. هعمل سويتشنج تاني هرجع الموضوع زي ما كان، يبقى هتبقى ايه؟ 4. تمام، دي المفروض ان هنا كانت 1 بس غيرتها من 4 1. لو عملت دي 90 هتبقى نيجاتيف 1 4. اوكي، يعني برجع الاوبريشن تاني. The image of the point by rotation about the origin point with an angle negative 180 is كذا. negative 180 هي 180 جاست ان بغير الساينز. فهي دي كانت الاول نيجاتيف 5 ودي كانت 2 عشان غيرت الساينز بتوع دول فبقت 5 ونيجاتيف 2. اوكي، فنيجاتيف 180 هي زي image of the point negative 3 and 7 by rotation 90 about the origin point and followed by reflection on x axis. دي جميله قوي. احنا بنعمل روتيشن الاول 90 فتبقى ايه؟ نيجاتيف 7 نيجاتيف 3. بعد كده ريفليكشن ان واي اكسس. احنا قلنا ريفليكشن ان واي اكسس وي تشينج ذا ساين اوف ايه؟ اكس كوردينيت. فبعد كده هتبقى 7 نيجاتيف 3. تمام؟ لان ده ريفليكشن فولو روتيشن فولود باي ريفليكشن. يعني بعد ما تعملي بعد ما تعملي روتيشن على البوينت اللي اتعمل لها روتيشن دي هنعمل لها ريفليكشن. كده احنا خلصنا كل دول وان شاء الله تكونوا فهمتوهم كويس. ده السمري بتاع كل
بتاع كل الترانسفورميشن، تذاكروه كويس على كل ريفليكشن وترانسليشن وروتيشن، وان شاء الله ربنا يكرمكم وتكونوا نشوفكم السنه الجايه في احسن حال. يلا استودعكم الله واشوفكم ان شاء الله السنه الجايه.